بعيدا بقى خالص عن موضوع صيدله ده، انا طول عمري بحب البيزنس. ياما قومت مشاريع وكانت تبقى ماشيه زي الفل وكل حاجه تمام. هو التانية كانت كل حاجه بتبوظ، بخسر كل حاجه. ميرسي. تسلم ايدك. بس دي التجاره. واضح انك بتحب تعمل كل حاجه بدماغك انت بس. هو مش هعملها بدماغي، هعملها بدماغ مين؟ مش عارفه، بحس ان التجاره محتاجه شويه مرونه اكتر من انك تعتمد على دماغك وقراراتك لوحدك. انت في شغلك تعتمدي على دماغك انت بس ولا دماغ حد تاني؟ لا اكيد دماغي انا بس. طب يلا بقى شغلي دماغك وبقيلي محل. تقلقش، هظبط لك الدنيا. يا نهار ابيض، فكرتني. انا امبارح عكيت لك الدنيا خالص. انا عكتي الدنيا ليه؟ كنت عند ليلى ومراتك جت وبكلم عادي، وجت سيره بيع المكان. حسيت انها مش عارفه حاجه عن الموضوع واتضايقت واتفاجئت. انا اسفه بجد لو سببت اي احراج. لا لا خالص، انا وهي متكلمين وعارفه ان انا هبيع محل. كويس. وانا ونهى انفصلنا. سوري، انا ما كنتش اعرف. ده الراجل اللي جاي عشان المحل شكله وسد، هرد عليه. استاذ وليد، ازاي حضرتك؟ يعني امتى؟ لا تمام، ولا يهمك. اوكي، مع السلامه. مش هيقدر يجي، عنده ظروف عائليه وعايز يحدد ميعاد تاني. انا اسفه بجد، مش عارفه اقول لك ايه. ضيعت لك وقتك على الفاضي. لا لا عادي، كفايه ان احنا قعدنا واتكلمنا.